بسم الله الرحمن الرحيم. نيجي دلوقتي نشرح البرتصص. لان احنا عندنا في الراوند اهم حاجتين هما البرتصص واللي هو الفيفر وذ راش اللي هو الفيرال فيفر وذ راش. فهنتكلم بسرعه كده عن موضوع البرتصص. كل اللي احنا بنتكلم في اي انفكشن فبنتكلم طبعا عن الكوست اوف اورجانيزم الانكوبيشن بيريد كل الكلام ده وده جه اسئله برضه هنحاول واحنا ماشيين نقول على الحاجات اللي جت اسئله نظر قبل كده. الكوست اوف اورجانيزم البرتصص ده بيكون عباره عن انتنس كاف، ده اللي هو بنقول عليه الووبن كاف، بتكون كحه كونتينيوس كده عند العيل وبتنتهي بشهقه. ده عباره عن acute respiratory infection. اسم الاورجانيزم بورتوديلا بيرتصص اند بورتوديلا بارا بيرتصص، ده كده اسم الاورجانيزم. نحاول برضو ان احنا نشوف فيديو بسرعة كده للووبين كاف علشان يعني To prevent the مخليني spreading الكلام. of whooping cough is just plain هو wrong, المفروض ان and هو encourage بيكون other بالصورة parents دي to share her بيفضل video and يكح get the كحة word out. مستمرة وفي الاخر كده Babies بتبقى are زي شهق لما especially بيجي ياخد susceptible to the respiration infection. Now, in Erie وبعد County, كده we've يرجع seen برضو كحة 61 cases مستمرة. of whooping cough so far this year. Compare that to 90 cases that we saw in عندنا all برضو of من last الساينز اللي year. موجودة ان هو لما Harriman يجي has يكح received يبقى a فيه lot of بروترودد praise تانج، and some يعني criticism for her post لسانه ان for هو بيبقى exploiting her طالع لبره، child's ده هنقوله illness as دلوقتي some حتى في think that الكلام. she خدوا did. بالكم من دي We asked local وتحس ان parents الايز what they بتاعته thought. كده اللي هو ايه Kate posted, بالجنج لبره. فدي نقط برضه هنقولها دلوقتي بس حبينا نشوف الفيديو سريعا. طيب الاتيولوجي بتاعه كان جه برضه في سؤال قبل كده بيسأل عن الاتيولوجي في نظري. فالبورتوديلا اورجانيزم ده عباره عن جرام نيجاتيف اورجانيزم بينمو، يعني معلومات عنه ان هو ده بينمو على الستارش بلاد اجار لما بيجوا يعملوا له كلتشر. دول بيكونوا في الهيومن بس، يعني ده اكسكلوزيف هيومن باثوجين، ده بيجي في الانسان بس. طيب الابديميولوجي برضو جزئيه يعني بتكون مش مهمه قوي بس انتوا عارفين احيانا بتيجي في اسئله، فممكن يعني نعرف الابديميولوجي سريعا. بيقول لي 60 مليون حاله بتكون كل سنه من البرتصص ده، ونص مليون ديث. تمام. with more than half million death، يعني كل سنة بيبقى عندي حوالي 60 مليون حالة، منهم نص مليون حالة وفيات بسبب البرتصص او الووبنج كاف. الديزيز هايلي كونتاجيوس، طبعا بينتقل بسبب الكحة دي. وال 100% يعني اي حد خلاص اكسبوزد للكحة دي او الدروبلت انفكشن ده هيتعرض للاتاك. وبرضه ناخد ده بيقول لك 50% اوف ذا كيسز بيبقى في الانفانت اللي اقل من سنه، و25% بيكون في سن الادوليسنت والادلت. بنعرف الابيديميولوجي لان احنا عارفين احيانا بيجي في ام سي كيو، يعني بالذات في اندراما. طيب بالنسبه للباثوجينيسيس بقى، الفكره ان انا عندي افتر ايريزول اكوزيشن او في انفكشن او اللي هو دروبلت ترانسميشن يعني اوف انفكشن، الاورجانيزم بيروح يقعد في الابيثيليوم بتاع الريسبيراتوري تراكت بتاع الشخص اللي هو راح له ده. تمام. ويبدا بقى ان هو يعمل الشغل بتاعه. بيمسك ازاي او بيلزق على السيليتد ابيثيليوم ده ازاي؟ بفيمبريا او زوائد موجوده فيه او فيلمنتس سماجلوتينينز، زي زوائد كده وبروتينات طالعه منه بتمسك في الابيثيليوم ده. فكره بس ان احنا المهم نعرف المود اوف ترانسميشن، وده بس كلام كده في الباثوجينيسيس. بعد كده الاورجانيزم هاز فيرولانس فاكتورز، بيطلع بقى شويه حاجات هي اللي بتعمل الفيرولانس افكتس بتاعته او الفيرولانت افكتس بتاعته، زي ايه؟ حاجه اسمها بريتاسس توكسين، اديناليت سايكليز، وتراكيال سايتوتوكسين. ممكن احفظهم برضه ابقى عارف اسماء الحاجات اللي هو بيطلعها او الفيرولانس فاكتورز. الفاكتورز دي بتقوي موقف ال الاورجانيزم ده، ان هي بحيث ان هي تنهبت انكليرنس اوف اورجانيزم، بتبقى ضد الميكانيزمات اللي بتحمي الجسم او ضد الميكانيزمات اللي المفروض ان هي تحارب الاورجانيزم ده. طيب بالنسبه بقى للكلينيكال بيكتشر، ودي جزئيه مهمه لان المفروض ان هي بتيجي يعني في اسئله اخر السنه كهيستوري، بالذات حاله الووبنج كاف دي بتتشخص بشكل كبير كمان من الهيستوري بتاعها. يعني الام دايما لما بتشرح كده او بتوصف شكل الكحه، المفروض ان انا خلاص بعرف لما تقول لي كحه مستمره وبعد كده العيل بيهبط وبيرجع، فغالبا ده بتاعت الووبنج كاف. الكلينيكال مانيفستيشنز او الانكيوبيشن بيريد بتبقى قد ايه؟ بتبقى من 3 الى 12 يوم. تمام. وبعد كده بتبدا الكلينيكال مانيفستيشن بتظهر على 3 ستيجز. اول ستيج، تمام، بتبقى قطار الاستيج، يعني انا بقعد حوالي اسبوعين او 3 الى 12 دايز، وبعد كده كل مرحله 2 ويكس، عشان افضل افتكر ان البرتصص ده 4 مراحل. الاول انكيوبيشن بيريود هنعتبرها اسبوعين، وبعد كده 3 مراحل كل واحده اسبوعين علشان يبقى الحفظ سهل. طيب اول حاجه قطار الاستيج اللي هي البرودروما العادي، شويه لو جريد فيفر. تمام. وده لو جريد فيفر في الكاتارال ستيج، لكن مش هيكمل معايا لان من اهم الحاجات وبتيجي كتير جدا في الام اس كيو، يمكن دي الام اس كيوز اللي شفتها اصلا للبرتصص، ان اصلا في الكلينيكال دايجنوزس دلوقتي ان مفيش فيفر.
العيل ده اللي يعني اللي بيميزه انه مفيش فيفر، الكحه هي اللي بتميز وبعدها الفوميتنج، لكن الفيفر مش موجود. لكن هو بس موجود في القطار كده، اللي هي العيل زي اي برودروما لو جريد فيفر كده وشويه راينوريا، اللي هو الدور البرد البسيط العادي، لاكريميشن، كونجكتيفال انجكشن، عينيه حمراء شويه وعنده مايل كف. ده شويه قطار في البدايه. بيبدا عندي بقى هنا شكل الديزيز بقى اللي بجد. هنا بدا الديزيز في الباروكسيزمال ستيج دي. اللي بيحصل بقى عندي باروكسيزمال كف، كحه مستمره بتبقى يوجوال بريسبيتد. ايه اللي بيبدا يعني؟ سنيزنج، يوينج، ايتنج او اكسيرشن، اللي هي الحاجات اللي بتعمل يعني مجهود، تمام، فبتبقى محتاجه زياده في الجهد التنفسي، فده بيعمل بريسبيتيشن للاتاكس دي او الباروكسيزمال اتاكس. فلما يقول لي بريسبيتيشن باي يوينج دي اللي هو الحد يتاوب يعني، سنيزنج العطس، ايتنج واكسيرشن، اكسيرشن يقصد بيه الاكسرسايز او اي مجهود بيبذله حد، اكسيرشن يعني المجهود. الاتاك بيبدا ازاي؟ بيبقى عباره عن ان انتربتد كف، يعني كونتينوس كف، العيل بيكح باستمرار. انا معلم على الكلام الاخضر ده اللي هو لو قال لي الباروكسيزمال ستيج عباره عن ايه او ايه اللي بيحصل فيها، انا معلم عليه من هنا، تمام. برضو هي مكتوب في اول عنوان بصراحه الجزئيه دي كويسه، بس انا زي ما انا يعني بحب اقرا من هنا بحيث ان نبقى مغطيين كل حاجه. فبيبقى عباره عن ايه الاتاك ده؟ اول حاجه احنا قلنا خلاص بريسيبيتيتد بالحاجات دي. الاتاك بقى بيبقى ان انتربتد كف، العيل قاعد يكح، ومن الكحه زي ما احنا شفنا التانج بروترودز بيطلع بره لقدام، والعين زي ما احنا كنا شايفينها كانت حمراء اصلا وكانها عايزه تطلع من عينيه او من الاوربت بتاعته، يبقى الاي از بولجنج. الفيس بيبقى بيربل، هو ما كانش ظاهر على الواد قوي لان هو لسه في بدايه الكحه، لكن هو مع الوقت لو قاعد يكح ومش بيتنفس هيحصل له ساينوزس، فالفيس هيبقى بيربل، وفي نفس الوقت هيبقى في اكسبالجن اوف ثيك بلاج اوف تراكيال سكريشنز. ده بسبب ايه؟ بسبب ان انا عندي الاورجانيزم قاعد يتراكم في التراكيه، تمام، او في الريسبيراتوري تراكت يعني، فبيبقى عندي كده سكريشن ثيك بلاج، كانها كلكعه كبيره من التراكيال سكريشنز. لو من كتر الكحه طلعت فبتبقى عندي ثيك بلاج كده، كلكعه كبيره من التراكيال سكريشن ثيك، لان هي متراكمه ومش بتطلع. احنا قلنا اصلا ان الاورجانيزم ده بيطلع فيريولانس فاكتورز بتقاوم اصلا الميكانيزمات البروتكتيف بتاعه الريسبيراتوري تراكت، اللي هي كان منها اصلا السيليا اللي بتطلع السكريشنز باستمرار، فده بيقضي عليها بالفاكتورز اللي احنا قلنا بيطلعها. بعد كده بقى اللي بيحصل خلاص العيل كح وعمل كل ده، بعد كده يدخل بقى في ايه؟ بيعمل ايه؟ لاود ووب ذين كاف سيزز، يعني بيهدى بقى كده ويحصل لاود ووب اللي هي الشهق اللي بتحصل للعيل ده بسبب ان هو قاعد يكح بعدين عايز ياخد نفس. فبيقول لك بيحصل لاود ووب فولود ان انسبايرد اير باسز ثرو ذا بارشل كلوزد ايرويز، من كتر الكحه فالايرويز تعتبر بارشل كلوزد، فالعيل بيجي ياخد نفس كده، تمام، عايز بقى محتاج ياخد نفس او انسبايرد اير، فتظهر بقى صوت الشقه دي، يبقى اللاود ووب دي بقى يفضل يكح يكح يكح، يجي ياخد نفس يقوم يحصل لاود ووب، وهكذا يرجع يكح تاني، وهكذا لحد ما العيل يهبط، يبقى بوست توسف اكزوشن، يعني التعب اللي بعد البرتاسس اتاك ده في كل العيال. وبعد كده يحصل بوست توسف ايميشن برضو از كومون، اللي هو العيل يرجع. علشان كده حتى احنا بنقول ان ده ميجر كلو تو دايجنوزز، واحنا بنقول دلوقتي اهو في اخر الصفحه نفسها هنا اصلا احنا قلنا احنا بنشخص ازاي كلينيكالي، او ان انا اخد هيستوري من الام ان العيل كان بيكح ويحصل له ووب وبعد كده يرجع، فدي كاركترستيك جدا للبرتوسس او للوبن كاف. بيقول لك finding on physical examination are usually uninformative، يعني الجمله مش مكتوبه بشكل دقيق قوي، او ممكن يقصد بيها اكتر ان هو الهيستوري اللي بيفرق معايا اكتر، يعني ممكن العيل يجي لي يعني بيكح مثلا او في القطار الستيج او كده، او في الكونفاليسنت ستيج اللي هي بعدها اللي هنقولها دلوقتي، ان دي اثناء الستيج دي الابيزودز بقى بتهدى، سواء النمبر او السيفيريتي او الديوريشن، الدنيا بقى بتهدى شويه في المرحله اللي هي الرابعه الكونفاليسنت ستيج. فانا اللي بيفرق معايا او اللي بيديني معلومات اكتر هو الهيستوري لو العيل مش جاي لي اثناء الاتاك. ده كده بالنسبه للاتاك، اعتقد واضح جدا. قلنا في البدايه قطار دور برد عادي بالحاجات العاديه، بعد كده الباروكسيزمال اتاك، الاول حاجات بريسيبيتيتنج، وبعد كده الشكل بتاع الاتاك، وبعد كده الحاجات اللي بعد الاتاك اللي باللون الازرق، انا معلم بثلاث الوان اهو، بعد كده الكونفاليسنت ستيج كل حاجه ديمينشد بقى. طيب بقى بيقول لك كلمتين، بيقول لك البرتاسس ان انفانسي، تمام. الكلينيكال بيكتشر على فكره مهم جدا بتاع البرتاسس، يعني سواء نظري او سواء في اسئله هيستوري كمالتي ستيشنز يعني، او في اسئله في اخر السنه. طيب بعد كده بيقول لك البرتاسس ان انفانسي، بيقول لك هو لو جه في عيل اقل من سنه يعني بيبقى في شويه اختلافات، بس يعني حاجه زي الكاتارال ستيج دي ممكن تبقى ابسنت او قصيره جدا لو انفانت اقل من 3 شهور.
والديزيز از ريكوجنايزد ويز، يعني يقصد الباروكسيزمال ستيج من الاخر، بس هي مش يعني دي اكتبوها الباروكسيزمال ستيج، بيبقى عباره عن ابنيه وشوكينج وممكن جاسبين كف، بتبقى قلب اكتر على اختناق، العيل مش عارف يتنفس اصلا. العيال الصغيره احنا عارفين ان اللارنكس بتاعها بيكون ضيق، فحتى كان الكروب فيري دانجرس في العيال الصغيره، لان اي اديمه بسيطه ممكن تعمل شوكينج او العيل يكون مخنوق او سترايدر. فالبروكسيزمال اتاكس بتبقى ظاهره اكتر على شكل ابنيه او شوكينج او جاسبين كف، العيل مش عارف يتنفس خالص. وبعد كده الكونفاليسنت بيقول لك بتبقى بتحتوي بقى على انترميتنت باروكسيزمال كف، يعني كل فتره كده ممكن العيل يجي له كحه ذات اكزازربيت، يعني بتزيد وبتقل مع الريسبيراتوري إلنس، تمام. وزي ما احنا عارفين اصلا الريسبيراتوري إلنس مع الشيست الصغير بيكون الايفكت بتاعه اكتر في العيال الصغيره، وبتستمر هنا الكونفاليسنت ستيج دي لمده سنه تقريبا. يبقى انا هنا عندي في العيل الصغير واحده بتختفي اللي هي اول الكاتارال ستيج، والثانيه بتطول جدا اللي هي الكونفاليسنت ستيج، واللي في النص كلها اختناق، ابنيه بقى، شوكن، جاسبين كوف، كل الكلام ده. ده البرتاسس ان انفانسي او الاختلافات اللي موجوده فيه عن الاطفال الاكبر شويه. يبقى اتمنى كده تكون الكلينيكال بيكتشر واضحه بالنسبه لنا. بعد كده ندخل على الجزئيه بتاعه الكومبليكيشنز، وجزئيه مهمه قوي اتكررت في اكتر من امتحان، فجزئيه مهمه جدا يعني. الكومبليكيشنز بيقول لك ار مور كومن في اليونج انفانت او البريتير، يعني في العيال الصغيره جدا، تمام، سواء يونج انفانت اللي هم اقل من 3 سنين مثلا او البريتير. طيب الكومبليكيشنز بتبقى عباره عن ايه؟ اول حاجه ابنيه، العيل نفسه يتقطع خالص مش عارف يتنفس، او سكندري بكتيريال انفكشن، حاجه برضو شائعه لو هو عنده مشكله اصلا او انفكشن يحصل له سكندري بكتيريال انفكشن زي نمونيا او التايس ميديا. اسندنج بقى وديسندنج، تطلع للاير تنزل للرئه. او يحصل عندي بقى الفيزيكال سيكوالي، ودي اهم حاجه او دي المهمه جدا، الفيزيكال سيكوالي اوف فورسفول كف. ايه فكرتها دي؟ انا عندي الفورسفول كف ده عباره عن ايه؟ عباره عن ستريننج، انا الكحه دي اصلا عباره عن سترين، فلو انا قاعد اكح باستمرار، ده عامل ستريننج هيؤدي معايا لايه؟ هيؤدي معايا ل3 هيمونج اللي متعلمين باللون الازرق، و3 هنقولهم لاسريشنز هنقولهم برضو دلوقتي. اول حاجه عندنا ال3 هيموريدج، كونجنكتيفال هيموريدج في العين، اصلا العين احنا قلنا ان هي بتبقى كانها بالجنج كده لبره، فممكن بسبب البريشر ده او الفورسفول كاف يحصل كونجنكتيفال هيموريدج. كنا فاكرين شكله بيبقى عامل ازاي؟ كان بيبقى مغطي كده السكليرا وبيبقى حمار في العين، او الابستاكسس، احنا عارفين ان احنا عندنا في حته اللي هي الليترز اريا اوف ابستاكسس اللي في النوز، برضو دي بتكون معرضه اكتر ان يحصل منها بليدنج، او انتراكرينيال هيموريدج، وده الموست دينجرس طبعا لو حصل انتراكرينيال هيموريدج، لان برضو الاسترين عنده موجود في منطقه البرين. التلاتة بقى اللي باللون الاصفر كان التحشيشه مش فاكر، كان تروما يعني او حاجه، او الحاجات بتتخبط. ما معناه يعني ان انا عندي الضغط ده برضو ممكن يعمل ايه؟ يعمل عندي نيومو ثوركس، يبقى في عندي هواء في الثوركس او البلورا يحصل لها انجري. هرنيشن برضو ممكن بسبب من قوه الاسترين يحصل هرنيشن، بالذات لو العيل مثلا عنده مشكله او الابدومينال وول ضعيف هيحصل عنده هرنيشن. او لاسريشن اوف تانج فرينيولم. ايه التانج فرينيولم ده؟ احنا عارفين ان احنا عندنا اللسان كده بيبقى جوه البق، في خط كده بيبقى تحت اللسان بينه وبين الفلور اوف ذا ماوس، لو بصيتوا عليه هتلاقي في خط النص كده في لسانك من تحت، ده التانج فرينيولم، المفروض اللي هو ان ماسك التانج بالفلور بتاع الماوث عندك. فممكن من كتر الكحه، واحنا قلنا اصلا بيبقى فيه بروتروجن اوف ذا تانج، يحصل لاسريشن او انجري كده في التانج فرينيولم. طيب بعد كده اللي بيحصل بقى عندي برضو الكومبليكيشن الاخير، الانكفالوباسي. ممكن ان يحصل عندي بقى انكفالوباسي سواء نتيجه للابنيه او للانتراكرينيال هيموريج او للهايبوكسيميا، يبقى هو ككومبليكيشن للحاجات اللي قبله برضو. فممكن يحصل عندي انكفالوباسي نتيجه للابنيه او انتراكرينيال هيموريج او الهايبوكسيميا اللي بتكون بسبب، او بمعنى اصح ممكن اقول اي ستريس البرين اتعرض ليه هيؤدي الى انكفالوباسي. فنقص الاكسجين ده ممكن يكون بسبب هايبوكسيميا، ممكن يكون بسبب ابنيه مفيش نفس اصلا، او ممكن بسبب انتراكرينيال هيموريج برضو مفيش دم رايح للبرين. يبقى ده كده بالنسبه للكومبليكيشنز، حتى معلش لو قلناها بالتفصيل شويه لان هي جزئيه مهمه واتكررت اكتر من مره. طيب الدايجنوزز دي مهمه جدا في الام سي كيو على فكره، بالذات الجمله دي ابسنس اوف فيفر مهمه جدا في الام سي كيو، هتشوفوها كتير، ان هو يجيب لك يقول لك العيل انا بشخصه ازاي ان هو مثلا برتصص، وجايب لك كل الحاجات تعتبر صح ما عدا ان هم كلهم فيهم فيفر ما عدا واحده مثلا، فدي جزئيه متكرره. فانا بشخص العيل ازاي؟ 3 حاجات مهمه، ان هو عنده كف بقاله اسبوعين اللي هي الباروكسيزمال ستيج لو فاكرين اسبوعين، وبيبقى فيه ووب كده في اخر الكحه الشهقه دي، وبعدها يرجع او يحصل فوميتنج، مع ايه؟ مع ابسنس بقى في حاجات تانية. يعني دي الحاجات اللي عندي البوزيتيف
ولازم حاجات تكون نيجاتيف مش موجوده، اعمل اكسكلوجن، يبقى شويه حاجات بوزيتيف 3 حاجات وشويه حاجات نيجاتيف. زي ايه؟ زي الفيفر. اكزانسيزم ده قلنا يعني راش على السكن. كان في حاجه اسمها انانسيزم، ده اللي هو راش على الميوكوس ممبرين داخل الجسم. ما عنديش سور ثروت، ما عنديش ريلز او ما عنديش ويزز يعني، لان برضو دي بتيجي كتير في الام اس كيو. وما عنديش تاكيبنيا او النفس، مفيش تاكيبنيا عندي او صعوبه في التنفس، اصلا العيل بيبقى عنده ابنيا، تمام، مفيش تاكيبنيا. فكل الحاجات دي انا لازم استثنيها الاول، تمام، او بستثنيها، وفي نفس الوقت لازم الحاجات دي تكون عندي بالشكل البوزيتيف. طيب بعد كده عندي الديفرنشال دايجنوزز. جه برضو سؤال قبل كده، وهو ما فيهوش حاجه يعني مشروحه بالتفصيل، انا عليا ان انا اقول الاسماء بس لان هي موجوده في الكتاب يعني كاسماء بس. بقول ايه؟ عندي الادينو فيروس، تمام، بتتفرق من الحاجات اللي فيها انتنس كاف، او من الاخر الحاجات اللي بتجيب دور برد. زي ايه؟ الادينو فيروس اللي هو ريسبيراتوري سينسيتيال فيروس بتاع برونكيولايتس، المايكوبلازما والكلاميديا اللي هما كانوا بتوع الاتيبيكال نمونيا. وبيقول لك برضه البرتصص في الانفانسي. بحاول افرقه من الاسباب التانية بتاعه الابنيا والساينوز، لان في اسباب كتيره بتكون بتعمل ابنيا وساينوزس في الاطفال الصغيرين بالذات، فلازم برضه ان انا افرقها من الحاجات دي في الديفرنشال دايجنوز. طيب بالنسبه للانفستيجيشنز بقى، هو طبعا الدايجنوزس كافي جدا انه او بيكون قوي جدا يعني، او الهيستوري او الكلينيكال دايجنوزس بيكون كويس، لكن في حاجات طبعا كونفيرماتوري اهمها او الجولد ستاندرد فور دايجنوزس ان انا اعمل كلتشر للبرتصص، ده الموست دايجنوستيك. ممكن اعمل حاجات تانية مثلا زي السي بي سي، الاقي الليوكوسايتوزس بالذات ليمفوسايتوزس، الاقي ان انا مثلا بالشيست راديولوجي الاقي بيري هايرال انفلتريت او اوكيجنال اير ليك. دي المفروض ليك يعني في هنا حرف ال، فاير ليك ده اصلا زي ما قلنا احنا بسبب نيوموثوركس، فممكن ان انا بسبب اللي حصل بيري هايلر انفلتريت، ممكن بسبب مثلا نمونيا حصلت عندي، اوكيجنال اير ليك بسبب نيوموثوركس بسبب السترين اللي احنا قلناه، دايركت فلوريسنت انتي بودي ان انا بشوف الانتي بوديز او بشوف الانجينز بتاعه الاورجانيزم ده، علشان لو هو اصلا الاورجانيزم مبقاش موجود او فيها كونفاليسنت بشوف الانجينز بتاعته بالدايركت فلوريسنت انتي بودي تيست للنيوزوفرينجال سكريشنز. فكل دي حاجات علشان مثلا تكونفيرم اكتر، لكن الموست دايجنوستيك طبعا هو الكالتشر. طيب بالنسبه بقى للتريتمنت، طبعا اهم حاجه عندي ان انا اديله انتي بايوتيك، اديله مضاد حيوي انتي مايكروبيال ثيرابي، ده هو فور تسجيل فور بوتنشال كلينيكال بنفيت اند تو ليميت سبيريت، ده اهم حاجه عندي، تمام. ممكن ادي السلبيوتامول، قال لك ممكن يكون ليه فايده، ولقوا ان الكورتيكوسترويدز ملهاش اي فايده، علشان كده انا حتى مش معلمها بالاخضر، علشان ان انا حتى لو عايز افتكر الاسماء الرئيسيه، انتي مايكروبيال، سلبيوتامول، وهوسبيتاليزيشن. بدي انتبيوتيك، بدي الاريثرومايسين. احنا متعودين غالبا دايما الاريثرومايسين كان بيبقى الترناتيف للبنسلين لو في حساسيه للبنسلين، بس هنا اول حاجه عندنا الاريثرومايسين، وفي ليه بقى الترناتيف دراجز، فاعتقد مميز قوي الاريثرومايسين من 40 ل 50 مللي جرام بالكيلو جرام لمده 14 يوم. الالترناتيف دراجز كلاريثرومايسين، ازيثرومايسين، امبسيلين، ريفامبسين، او الكوتريماكسازول. فلكن الاريثرومايسين هو الرئيسي عندي. قلنا السلبيوتامول ممكن ليه فايده، كورتيكوستيرويدز، وممكن اعمل هوسبيتاليزيشن. اي هوسبيتاليزيشن او اي ايمرجنسي او اي حاجات من دي بيبقى ليها انديكيشنز، وهو طبعا ممكن تيجي سؤال فيقول لي انديكيشنز اوف هوسبيتاليزيشن في البرتصص. قال لك ايه الانديكيشن؟ لو عيل اقل من 3 شهور اللي هو بنقول عليه انفانت صغير يعني الايرلي انفانتايل، او انفانت من 3 ل 6 شهور، تمام، بس سيفير ديزيز يعني مع ساينوزس بقى، ابنيا، اللي هي الحاجات اللي كانت سيفير. طيب امتى بقى ان انا اني ايج او عيل اصلا اكبر من انفانت لو معاه significant complication زي النمونيا زي الانكفالوباسي اللي هي الحاجات اللي قلناها؟ يبقى عيل اقل من 3 شهور، ممكن من 3 ل 6 ومعاه سيفير سيمبتومز، او عيل اي ايج معاه complication. يبقى كلمه complication معاها اني ايج، من 3 ل 6 شهور معاها سيفير، اقل من 3 شهور عامه بعمل له هوسبيتاليزيشن. ايه فايده الهوسبيتاليزيشن؟ ان العيل يبقى تحت عيني على طول، فعلى طول باسس الديزيز بروجريشن، بشوف لو في لايف ثريتنينج ايفنتس حصل، بتابع الكومبليكيشنز، بحاول امنعها لو لسه ما حصلتش، او اعالج لو في عندي كومبليكيشن. وان انا اعلم البيرنتس، افهمهم بقى بالنسبه للديزيز اثناء ما انا عامل هوسبيتاليزيشن للعيل ده. اللي بيتعمل في الهوسبيتال او اثناء الهوسبيتاليزيشن ده كارديو ريسبيراتوري مونيتورنج، بيتابع بقى الكارديو ريسبيراتوري فانكشن، علشان لو محتاجه اي مثلا
سبورت او كده، وديتيلد كاف ريبورت بيتابع بقى الكاف ده وبيتعمل الانفستيجيشنز بشكل كويس، بشوف لو هو محتاج اكسجين ستيميوليشن او سكشن، لو عنده سكريشنز زياده مثلا زي ما قلنا، لان اصلا البرتصص بيأثر على البروتكتيف ميكانيزمز بتاعه اللنج، لو محتاج ميكانيكال فنتيليشن بديله نوتريشن كويس خصوصا في البوست بيريود، لان احنا قلنا ان اصلا بوست بيريود بيبقى على طول فوميتنج، يكح يحصل له ووبنج وبعدين يجي بلف في بطنه، فطبعا محتاج ان انا اديله نوتريشنال سبورت واكله كويس علشان بيكون النوتريشن بتاعه متاثر. اخر حاجه بقى بيقول لك البريفنشن اند كنترول، الكلام اللي هو بتاع الكوميونتي ده بيقول لك الكنترول، لو عندي كيس بعزلها لمده 5 ايام، ويعني لمده 5 ايام بعد الانيشيشن اوف اريثرومايسين، بديله اريثرومايسين وبعزله لمده 5 ايام، ده بالنسبه للكيس اللي متعلم باللون الاحمر. طب الكونتاكت اللي هما بالازرق ده بعمل لهم ايه؟ بديهم كيمو بروفلاكسز لمده 14 يوم، وفي نفس الوقت بديلهم اومينايزيشن للكونتاكتس الصغيرين اللي هم اقل من 7 سنين اللي ما خدوش التطعيم بتاع البرتصص، تمام. لكن غالبا اكتر العيال دلوقتي اصلا بتاخد التطعيم وهي صغيره، فبيبقوا متطعمين اصلا حسب اللي هو البروجرام الايجيبشن بروجرام ده. بالنسبه بقى للبريفنشن ان هو اليونيفرسال فاكسينيشن، ده اللي احنا بنقول عليه اصلا العيال كلها اصلا بتكون متطعمه. في عندي وول فاكسين، وول فاكسين ان انا اديله البرتصص اكسنتويتد او ضعيف، اسيلولر ده بيشيلوا البرتصص او الاورجانيزم نفسه، وكاني بحط الانتيجنز بتاعته بمعنى اصح، فهو ده البيتر طبعا علشان بيكون اخف على الجسم، لكن الوول ده ممكن اصلا هو اللي بنفسه يعمل المشكله، او الووبنج كاف زي اي اللي هو الليف اتنيويتد فاكسين بيكون قوي. فهو بيقول لك يعني ده معنى كلمه وول، او البيتر ان انا اديه اسيلولر برتصص فاكسين. ده كده بالنسبه للبرتصص. انا حاسس ان احنا برضو انا عارف طولنا شويه وشرحنا الموضوع بالتفصيل، بس انا قلت الموضوع يكون واضح افضل يعني، واللي حابب يسرعه اعتقد ان اللي هيقدر يسرعه عادي على 2، وفي نفس الوقت علشان الجزئيه دي مهمه في الراوند فنبقى احنا قلناها بالزيادات بتاعتها، ما احتاجش ان انا ادور في مصادر تانية. وبالتوفيق ان شاء الله.